الفتيات ديما بكلهم بالخداع نتاعهم. alors اليوم للقصيرات. القامه. اي. donc كيفاش تظهر طويلة في اللبسه نتاعها. بخلاف ال talon. لا لا لا، talon حكاية فارغه. d'accord. les couleurs، انا نتصور les couleurs. انا نتصور كي تلعب بالقصر، ال tissu نتاع القصر والطول نتاع ال tissu. حاجة à part talon، تنجم تلبس talon وهي لابسه كلها fichu، donc باش تغزر directement هي لابسه talon واللي هي تحب تطول روحها. والخدعه. اما هي والخدعه تطيح في الماء. donc احنا بالعكس تو باش نعملوا، باش نظهروا ال taille نتاعنا طويل، كيفاش نظهروا ساقين طويل. donc à éviter les pantalons taille basse carrément. نلبسوا ديما معناها taille haute carrément. باش يصيرك باش نطولوا في ال longueur نتاع شنو تسمى طويله. وال corsage. corsage. voilà، باش نظهروا ال partie نتاع ال corsage وحده. donc نطولوا في الساق، ما نلبسوش في السروال plutôt، ما نلبسوش الجيب الطويل خاطر ما يطلعوش علينا. منهم. d'accord، يعني الشانيل وال اللي تحت الركبة généralement لا. d'accord. donc ديما les jupes القصار هذوك من mini-jupe ولا l'évasé. ميكرو معناها. باش نطلعوا هكا. micro، mini، المفيد ما يفوتش برشا الركبه، ما كانش يولي. خاطر اللعبة على الطول والقصر في الاطراف تاع العبه. في الاطراف، donc هذاك باش نلبس انا تحت الركبة باش تظهر juste الفارة قصيره، مش باش تعطي هكا. مش باش تعطي ال illusion تاع الطول. voilà، ال coupe نتاع البوليت ولا الشوميزيت، ما نلبسوش برشا oversize، اللهم باش نلبسوا crop top من داخل، نعملوا زعبينه في اللبسه ونرميو كل حاجة lâchée، ما تكونش واقفه. Par exemple. تكون ample شويه. ولا نتاعنا كبيره، ما احنا رانا مزيانين وطويل وتبارك الله علينا. donc les crop tops ياسر يطولوا، surtout هذوكم يجيو à la taille مع كل 5 سنتيمتر يبداو عريانين في الكرش. الرقبه، قد ما نلبسوا هكا ال col dégagé اكثر على قد ما خير، باش نظهروا ال longueur نتاع ال col هكا comme si ال cou نتاعنا طويله. ديما نلبسوا على ال V والا على الديكولتي، ما نلموش، نلبسوش ال col montant ولا roulé، خاطر باش تظهر لنا رقبتنا قصيره، وهذا ال défaut اللي راه فيه في برشا بنات، تلقاها تلبس col montant acheté مع رقبة قصيره، donc ما عاد حتى شيء عندنا. يعني à éviter حتى les cache-cols، tout ça. les cache-cols نحطوهم par contre، نحطوهم juste على الكتاف، ما نغموش بيهم الرقبة نتاعنا. donc قلنا القماشات الواقفه تعطينا volume، كما قلنا وقتها في البدينات، قلنا في السمين تعطي volume كبير، كيف كيف في القصيرات القامة باش ظهرها هي ياسر ظريفة وال capuche كبيرة وكل ما هو fluide قد ما خير. حتى les pantalons larges توا احنا généralement ما نلبسوهمش قصيرات القامه. وقتاش نلبسوهم؟ نلبسوهم مع talon وتبدا ال coupe نتاعك silhouette patte d'éléphant شويه، ou bien حتى large تكون fluide القماش، خاطر كي يبدا واقف القماش يبدا مكمش باش يظهر لك التكميش. ساعات اخر الساق من اللوطه نلقاو السروال مكمش، donc باش يعطيك الفازة que هي قصيرة والسروال مكمش. تدرجات في الالوان، ال rayé déjà بالطول يعطينا طول. معقول. d'accord، que ce soit في السراول، في les vestes، في البلازر، باش يعطينا يطول لنا من ظهر لك الطول. كيف كيف les couleurs، ما نلبسوش تدرجات برشا، bleu على gris على درا شنو قداش من قطعه، لا. D'accord، وحتى كي نلبسوا مثلا كلي طالعين توا شوميز تحتها pull فوقها pull وكل شيء، non، à éviter، خاطر شوميز طويلة والسروال وال pull باش ظهر لي برشا طبقات وانا ما عنديش برشا espace، donc نربح ال espace هذاك في قماش بركة خير من اللي نربحوا في قداش من قماش. قداش من قماش اللي يظهر لي. Voilà، les kimonos وال oversize الكبابت الكبار برشا à éviter، اللهم باش نلبسوا معاهم mini short ولا jupe ولا petite robe noire هكا تبدا كلاسيك تعطيك la longueur. D'accord، بالنسبة زاد كيف كيف نتصور حتى الكبابت زاد الشانيل. الكيمونو توا اللي تاع جيدو. لا لا، كيمونو. ال manches kimono، donc خليو. صحيت، كيما قلت لك. خذيت من الكيمونو نتاع. هي نفسها اما revisitée ومبدله في. اي، مبدله شويه، اما معناها كيمونو على هي كيمونو تتسكر كيما الكيمونو. عندي كيمونو في الدار جبت حاجه. Voilà، alors كيما قلنا الكبوت اللي كيف كيف زاد يبدا الطويل، نتصور زاد مسكينه تذكر فيه يوصل حتى للفاره، non. Non. واضحين نتصور واضحين. اما ساعات قصيرة القامة كي تطلع tendance مثلا كما قلنا طلعت ال tendance تاع الكبابة الطويل وتحس روحها هكا تحب روحها inclus هي في الموضة. juste تلبس من لوطا des shorts، petite robe باش تظهر الساقين نتاعها. خاطر كي باش تلبس سرويل هي مثلا oversize وال manteau كل شيء ضاعت كلها، ضاعت الكل مشيت كيما قال. très bien très bien. alors من المستحسن هذه تمشي نساور رجال زاد grosso modo تمشي. الرجال باش نحكيو عليهم مرة جاية. فما تشيكس اخرين، عندنا برشا حاجات الرجال. ان شاء الله مش كيمينو. الحمد لله مش خاص عندي نخرجوا بكيمينو نجيبوا الوفاة يستغلوا هو تعمل لك نواره. surtout العباد تو تثبت برشا وتفهم في كل شيء ويفهموا في اللبسه. معناها باش يلبس قطعه في بدنه ولا surtout البنات وراي بحسابها، خاطر اذا كان مش من الاولاد راهم البنات صح. اول ناس البنات باش يعطيوها نتاعهم. surtout les sacs معناها ما لازمنيش نلبسوا des sacs كبار. حاجة مهمة sensible على الاخر. ظاهر الحكاية انستغرام وفاء عندكم اللي عندها خرجه ولا لابسه طول message وفاء باش نلبس. نسق نسق. سالوني c'est pour ça اليوم حكيت عليه الموضوع هذايا. très bien يعطيكم الصحة وفاء، يعطيكم الصحة الناس الكل. هذه كانت ال runway. تسمعوا runway.